شكون فينا اللي ما تعرفش هاد اللعبة اللي سميتها Granny؟ لعبه كلها رعب وحماس، ولكن اذا قلت لك هاد اللعبة موراها واحد القصة ديال واحد البنت صغيره. السلام عليكم، اليوم غادي نعاود لكم القصة ديال Granny الحقيقية واللي دارت ضجه كبيرة في العالم. ما تنسوش ديروا like و subscribe فاش يوصلكم كل الجديد. Granny تولدت في واحد الدولة في الأوروغواي، ووالديها ما خدامينش وعايشين في الفقر. فاش كيدبروا على شوية الفلوس كان باها تيبيع المخدرات. واحد النهار Granny كانت جالسة في الدار، وعشية جا باها هز واحد الباليزة تاع الفلوس وقال لهم انه سالا واحد الخدمة وممكن اليوم يمشيو لشي بلاد اخرى ويعيشوا حياة بكرامة. شدوا الطيارة ومشوا لرومانيا، عاشوا في واحد الدار في الغابة. Granny ما فخبرهاش ان باها سرق هذوك الفلوس من هذوك البزنازه اللي تيخدم معاهم فاش يهرب من اوروغواي لرومانيا، حيتاش موالين الفلوس يقلبوا عليه بلا شك. هكا باش خدا وراق مزورين. نهارات Granny هي ووالديها جالسين في الدار حتى يدخلوا عليهم واحد الناس مقنعين لابسين عليهم شي حوايج مغطين عليهم وجههم، وجاو فاش ياخذوا الفلوس وجايين عاوك صحابو لي كان يخدم معاهم لقاوه باش ياخذوا الفلوس اللي سرق لهم. جا الاب قال لهم انا نعطيكم الفلوس في المجر. واحد شوية الاب جبد هذيك العصا تاع البيسبول وضرب هذاك الرئيس. واحد شوية Granny خرجت من واحد الثقبه قاعدة تلعب فيها في الدار، ومني خرجت منها بقات تجري في الطريق في الغابة، ماشية بلا طريق، ماشية غير نيشان، حتى لواحد شوية تيبان ليها واحد الضو في الغابة. بقات ماشية في الغابة حتى تبان ليها واحد الدار محجوره في الغابة، ومنين دخلت للدار شافت فيها تصاور ديال شي ناس غريبين. حتى واحد الشيء شافت واحد الراجل هو ومراتو تياكلوا سباكيتي، واحد الراجل ايطالي، واحد الشيء بان ليها واحد الوحش براس. واحد الشيء Granny تهرب في الغابة بقوة الرعب، بقات هربانه في الغابة حتى واحد شوية غادي تتلاقى مع البوليس وغتعاود لهم هذاك الشيء كله اللي وقع ليها، وغادي يديوها للخيريه تتكمل 18 عام. ولات خدامه في واحد القهوة تتجمع شوية تاع الفلوس. النهارات قررت ترجع لهذيك الدار فاش تشوف اش واقع فيها. لقات هذيك العصا تاع البيسبول اللي ضرب بها باها، وهادشي مشات للقهوة وقعدت تخدم فيها فاش تجمع الفلوس. وهادشي تلاقات في واحد السرباي هو grandpa وبناو هذيك الدار. Granny واحد البنت، واحد النهار دخلوا واحد الغرفة سرية ولقاو واحد الفلوس كتار، ولكن جات هذاك الوحش وقتلو وحيد ليه راسو ومات. Granny شافت راجلها تعطل ومشات تتقلب عليه حتى شافتو في الطريق مرمي وميت. واحد النهار وكان واحد الدري في الغابة سميتو صيدان سميدران، وجات رحبات به Granny في الدار حتى جا واحد الديب عضو وفي الغابة وتزوج بسيليندينا اللي تتبغيها الدمية، وجاتو اللعنة حتى ولا هكا رقيق وطويل. ولات مامات Granny وسلاندرينا تيبقاو تيقتلوا في الناس وتياكلوا فيهم. كنتمنى انهم تعجبكم هاد القصة، وغدا عاوتاني غادي نلوح قصة اخرى. اذا بغيتوني ندير القصة اللي بغيتو كتبوها في التعاليق وندير لكم القصة اللي بغيتي. ايوا bye.